بتلاقي ممكن انا او هي بمجرد ما نفتح السوشيال ميديا ونشوف قد ايه الناس دي مبسوطه في حياتها وقد ايه الناس دي سعداء وقد ايه العلاقه دي ناجحه، ممكن نتاثر ونحس ان احنا فينا مشكله، وانت نفسك بتكون عاوز تقول للشخص ده في ايه، ما تخليك سعيد ومبسوط زي كل الناس اللي حواليك. وما ننساش طبعا اهم شيء هيساعدك ان انت تكون مبسوط وسعيد في حياتك وهو الرضا. فكره ان انت راضي عن نفسك او شغلك او دراستك دي حاجه هتخليك سعيد ومبسوط في حياتك او هتساعدك ان انت تكون كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهارده عن موضوع مهم جدا وهو السعاده. فكره ان انت مطالب دايما من المجتمع او من الناس اللي حواليك ان انت تكون سعيد ومبسوط طول الوقت، ده حاجه ممكن تسبب لك نوع من الازعاج، وده علشان السعاده ده شعور واحد ما بين طيف كبير جدا من المشاعر، مشاعر زي الخوف والقلق والحزن وعدم الرضا عن النفس، والطبيعي ان احنا نمر بكل المشاعر دي خلال حياتنا. وطبعا الحاجه المزعجه اكتر من كده ان انت تصدق المجتمع او تنساق ورا الناس اللي حواليك وتحاول ان انت تسعى للسعاده المستمره او ان انت تكون مبسوط طول حياتك، وده انا بشوفه نوع من التصنع او تزييف الواقع. وخليني اقول لك ان في ناس كتير دخلت في حالات ضغط نفسي واكتئاب بسبب ان هو بيسعى دايما ان هو عايز يبقى سعيد ومبسوط في حياته طول الوقت، شايف ان المجتمع او الناس اللي حواليه او ده الجزء اللي هو شايفه بس، شايف ان الناس دي مبسوطه طول حياتها او مبسوطه معظم الوقت سواء كان من خلال السوشيال ميديا او ايا كان الوقت اللي هم بيقضوه معاه، فبالتالي هو عايز يحس نفس الشعور او عايز دايما يكون مبسوط في حياته، ولكن ده اتسبب في ان هو ما يقدرش يعمل كده، لان زي ما قلنا ده مش طبيعي جدا، فتسبب ان هو يدخل في حالات ضغط نفسي واكتئاب وبيدخل في دوامه ما بيعرفش يخرج منها ابدا. بشكل مختصر انت مش في احتياج ابدا ان انت تكون مبسوط او سعيد في حياتك طول الوقت، وان طبيعي جدا تمر زي ما قلنا بخليط من المشاعر سواء كانت ايجابيه او سلبيه. ولكن فكره السعاده المستمره او فكره ان الانسان يكون مبسوط في حياته طول الوقت بدات تكبر مع الوقت، وبدات الناس تهتم بيها مع الوقت. ولو ركزنا وحاولنا نعرف السبب ورا الموضوع ده مش هنلاقي غير سبب واحد بس، وهو السوشيال ميديا، واللي بتشجع الناس دايما على ان هم يشاركوا اللحظات السعيده اللي بيمروا بيها في حياتهم. ونادرا ما تلاقي حد منزل حاجه على السوشيال ميديا بخصوص تجربه سيئه او موقف في شعور سلبي هو مر بيه في حياته. ولو حصل وجد قدامك تجربه سيئه مخك نفسه مش بيكون متقبل الحاجه دي، تبقى عايز تجريها على طول عشان ما تركزش فيها او ما تاخدش من وقتك، وانت نفسك بتكون عاوز تقول للشخص ده في ايه، ما تخليك سعيد ومبسوط زي كل الناس اللي حواليك. وطبعا المشكله ما بتقفش عند النقطه دي، والموضوع بيكبر اكتر من كده، ومن كتر ما بيتصدر لك فكره ان انت لازم تكون سعيد ومبسوط طول الوقت، في بعض الناس ممكن تدعي السعاده الوهميه، فكره ان انت ما بتحسش بشعور السعاده، ولكن من كتر ما انت شايف الناس اللي حواليك كلها سعيده ومبسوطه فبالتالي بتحس ان انت نفسك فيك مشكله، فبالتالي ممكن تدعي حاجه ان انت تصور نفسك مثلا وانت سعيد وانت مبسوط وانت ما بتحسش بالشعور ده، ودي طبعا مشكله كبيره جدا. وطبعا يمكن لاحظنا في الفتره الاخيره حالات كتير جدا من المشاهير على السوشيال ميديا، واللي بيكونوا او فنانين مش شرط مشاهير بس، واللي بيكونوا مرتبطين او متجوزين وبيصدروا لنا دايما ان هم قد ايه هم سعداء في حياتهم، قد ايه هم بيقضوا وقت حلو مع بعض، قد ايه هم مبسوطين في حياتهم مع بعض، وفجاه تكتشف ان هم اتطلقوا او انفصلوا عن بعض. وده ان دل فهيدل على ان الناس دي بتشاركنا زي ما قلنا اللحظات الجميله بس في حياتهم، وان اي مشاكل نفسيه او اي تجارب سيئه مش بيشاركوها معانا. ويمكن معظم الناس كده، بس انا ضربت مثال بالمشاهير السوشيال ميديا او الفنانين علشان الناس بتتاثر بيهم بشكل كبير جدا، والناس كمان بتطالب من بعض. يعني مثلا لو انا مرتبط وفي ما بيني وما بين خطيبتي او زوجتي بعض المشاكل، بتلاقي ممكن انا او هي بمجرد ما نفتح السوشيال ميديا ونشوف قد ايه الناس دي مبسوطه في حياتها وقد ايه الناس دي سعداء وقد ايه العلاقه دي ناجحه، ممكن نتاثر ونحس ان احنا فينا مشكله، وبالتالي ده بينعكس على علاقتنا مع بعض، وممكن تسبب كمان في مشاكل انفصالنا عن بعض او مشاكل ان احنا نبعد عن بعض او نحصل ما بيننا مشكله بسبب الشعور زي ما قلنا اللي اتصدر لنا من الناس دي ان هم مبسوطين طول الوقت او ان هم سعداء طول الوقت في حياتهم. فمش لازم لما تشوف شعور ايجابي على السوشيال ميديا مثلا حد حقق انجاز معين في حياته فتفرض على نفسك نفس الشعور وتحط نفسك تحت ضغط ملوش داعي. ومش لازم برضو لما تشوفي علاقه اي اتنين على السوشيال ميديا وقد ايه هم مبسوطين في حياتهم وقد ايه هم بيحبوا بعض فده يخليكي تسخطي او تكوني مش متقبله العلاقه اللي بين جوزك او خطيبك. وفي الحقيقه احنا محتاجين نتقبل فكره ان في طيف كبير جدا من المشاعر زي ما اتفقنا، مشاعر زي الحزن والقلق وعدم الرضا عن النفس، وزي ما قلنا ان طبيعي جدا نمر بكل المشاعر دي خلال حياتنا سواء كان على الجانب الشخصي، يعني
يعني انت لوحدك بتحس بالشعور ده، او لو علاقه بين صاحبك مثلا او علاقه بين زوجتك، الطبيعي ان يبقى في وقت معين مبسوطين فيه، وقت تاني يبقى فيه مشاكل ما بيننا وهكذا، لان دي تعتبر سنه الحياه. والتعامل بشكل واقعي مع المشاعر المختلفه دي او طيف المشاعر المختلفه اللي قلنا عليها ده بيخليك بتعيش حياه واقعيه اكتر، وبالتالي برضه ما بيخليكش تتصنع فكره ان انت لازم تكون سعيد طول الوقت. فبدل السعي المستمر للسعاده الوهميه، الافضل ان احنا نركز على اداره طيف المشاعر المختلفه اللي بنمر بيها خلال حياتنا. يعني المشاعر السلبيه اللي احنا قلنا عليها من شويه وقلنا ان هي طبيعيه جدا والمفروض كل الناس بتمر بيها، المفروض يتم التعامل معاها بشكل مختلف شويه علشان تقدر او تحاول ان انت تخفف من حده اثرها النفسي اللي بيقع عليك. يعني مثلا لو صحيت في يوم من الايام اللي بيكون فيها عندك ضغط شغل واكتر من حاجه المفروض هتعملها واليوم بتاعك مسحوم على اخره، ممكن في الوقت ده تحس بالاحباط او تحس ان انت مش قادر كمان تقوم من على السرير بسبب كم الحاجات اللي المفروض ان انت هتعملها في اليوم ده. مبدئيا هو الشعور ده طبيعي جدا، ولكن ده مش معناه ان انت تفصل يومك من قبل ما يبتدي وتقوم من على سريرك وانت مكتئب ومضغوط وحاطط نفسك تحت لود مش عارف هيوديك لحد فين. وهنا انت بتعمل حاجه كده تسمى باعاده تشكيل الافكار السلبيه، وهنا انت بتترجم المشاعر اللي انت بتمر بيها في الوقت ده ولكن بشكل مختلف. يعني مثلا زي ما اتفقنا ان انت صاحي من النوم عندك ضغط شغل او عندك حاجات كتير المفروض ان انت هتعملها، ولكن لو بصيت للجانب الايجابي للنقطه دي او الموضوع ده هتلاقي ان انت بمجرد ما تعمل الحاجات الكتير دي هتقدر ان انت تحقق اهداف ليها علاقه بالشغل بتاعك او اهداف ليها علاقه بحياتك العمليه، وبالتالي اكيد هتكون سعيد ومبسوط بمجرد ما توصل للحاجات دي. فاعاده تشكيل المشاعر السلبيه زي ما قلنا خصوصا في بدايه يومك هتساعدك ان انت تقلل من حده الضغط اللي انت ممكن تمر بيه خلال اليوم ده. وخلينا متفقين ان انت مش هتقدر ان انت تمنع كل المشاكل السلبيه او كل الحاجات السلبيه اللي انت ممكن تمر بيها على مدار يومك، ولكن انت بتكون قادر ان انت تتعامل معاها بشكل مختلف. تقبل المشكله من غير تجاهل الجوانب الايجابيه اللي ممكن تكون موجوده فيها هي عكس فكره السعاده المستمره، واللي بتكون زي ما قلنا غير واقعيه واضرارها اكتر من نفعها. وما ننساش طبعا اهم شيء هيساعدك ان انت تكون مبسوط وسعيد في حياتك وهو الرضا. فكره ان انت راضي عن نفسك او شغلك او دراستك دي حاجه هتخليك سعيد ومبسوط في حياتك او هتساعدك ان انت تكون كده. وبرده ما ننساش وجود الناس اللي احنا بنحبهم في حياتنا بيساعدونا ان احنا نكمل في الحاجه اللي احنا بنعملها، وبرده وجودهم بيكون مهم جدا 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 في الوقت اللي بنحس فيه بالضعف او بالحزن. وده كده كان فيديو النهارده، ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.